السلام عليكم. كيما على بالكم انا نتمشاو في طرق بجاية ville، انا في la ville هكذا. انا في la ville، en même temps رانا نورو لكم، بما انه انا وواسيل على بالكم بلي رانا ندورو على les agences de voyage هنا في بجاية الملاح، toujours les agences الملاح هنايا la meilleure نوروهم لكم نتوما. اللي تخدموا معاهم ويساعدوكم في les prix. واللي عندهم les codes promo تاعي bien sûr انا واسيل. alors حبيباتي اللي حبت voyager، حبت دير شوف billetterie، traitement de visa، كلش. كلشي. alors رانا نتمشاو تلاقي كيما على بالكم. ماش الله يبارك، هكذايا هنا في بجاية. صافي. وبعثنا عندك وشكرونا فيك بلي تهلا في الناس، وقالوا لنا بلي ال dossier كي ندفعوا تمتم لهم. وسير خلي يقول لنا واش عندهم même temps المتابعين تاعي يفهموا. اي واحد حاب ي voyager، l'agence de voyage هذه جاية في بجاية، voilà. شوف وسير على بالو، donc حنا à peu près، شوف باش نديرو حنا tout ce qui est voyage un petit peu compliqué، c'est-à-dire حاجة شوية واعرة. قال واحد حب يروح البريزيل، بونتا كانا، درنا les Seychelles، درنا الارجنتين، واش درنا ثاني؟ mis à part هادو الحوايج، كاين ثاني le voyage standard، tout ce qui est standard، mais tout ce qui est جميع voyage شوية spécial غريب كيما نقولوا، surtout في l'Afrique، حنا on va dire qu'on est bon. درنا une petite expérience في l'Afrique وفي l'Amérique latine، donc الحمد لله pour l'instant. الشيء الاخر كنا نخدموا mis à part le standard تاع les agences de voyage et on est وكما على بالكم عند فيا نوسترا سياحة الاعمال، traitement de visa، و surtout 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 متخصص في l'Afrique. ايوا تروحي لتونس حبيبتي، الله الله حوسي، روحي راتي مها الترك، لا لا وليتي روحي للسينيغال، روحي انا للسينيغال تسالني. وكما على بالكم انا ومليكه رانا لهنا باش نشجعوا السياحة الداخلية. نموت عليكم ليكم، خليت لكم la page انستغرام تاعهم راهي لتحت. Bon انا درت هنا في بجاية وشفت la meilleure زعما الوكالات السياحية وبارطاجيتهم لكم معاكم. alors نقول لكم صحتكم و bon voyage، و bien sûr عندكم code promo من عند ملك وواسيل، يعني وين حبيتي ت voyager toujours نقص لكم. صحاب بجاية. Normalement تكفينا normalement. شوفوا واش كومونداو هاد الزوج. شوفوا بيتزا ميغا راهم زوج، زعما انت يا coach de sport تايا كذاب، وانت كدير في ال sport في الريجيم، هذا هو الريجيم. هو زعما هو ال coach تاعي. هي normalement تخلوها لي ليا زعما. L'équipe انا في l'hôtel اتلانتيس عاودنا ولينا، معليش في ميسكم شوفوا مساكن مجدي الليفريه مهبطينها لي للدار هنايا، وعلاش لقاو لي الخاتم تاعي. شوفوا شكون اول تشوفي اول تشوف ما انا هذا الخاتم انا هذيك لازم تقطعها.